حكاية ألف ليلة وليلة. المدينة المسقوطة. السر الخفي وراء الثلاث بنات والكلبتين. أداء بسام خضري. لما انتهى الصعلوك الثالث من حكايته، نظرت صاحبة البيت إلى الخليفة هارون الرشيد ووزيره جعفر والسياف مسرور، وهم متنكرين في هيئة التجار، وقالت لهم: وأنتم ما حكايتكم أيها التجار؟ فتقدم الوزير جعفر وحكى لها ما حكاها لها من قبل، أنهم تجار ضلوا طريقهم. فقالت صاحبة البيت: قد عفوت عنكم، اذهبوا لحال سبيلكم. وأمرت عبيدها أن يطلقوا سراحهم. فلما غادروا الدار، قال الخليفة هارون الرشيد للصعاليك الثلاثة: إلى أين تذهبون؟ وأين تبيتون ليلتكم؟ فالتفت الصعاليك لبعضهم وقالوا: لا ندري. قال الخليفة لجعفر: خذهم وأحضرهم عندي غدا، وأحضر الفتيات الثلاث أيضا والكلبتين حتى أقف على أمرهن. وفي اليوم التالي أحضر جعفر الفتيات الثلاث والكلبتين، وأحضر الصعاليك الثلاثة إلى قصر هارون الرشيد. وبهت الجميع عندما علموا أن التجار الثلاثة هم الخليفة ووزيره وسيافه. وطمأنهم الخليفة، ثم قال مخاطبا النساء الثلاث: ما هي حكايتكن؟ وما هي حكاية هاتين الكلبتين؟ فتقدمت صاحبة البيت قائلة: إن لي حكاية أعجب من العجب، وسوف أقصها عليك يا أمير المؤمنين حتى تزول دهشتك. فقال هارون الرشيد: أرجو ذلك. وبدأ صاحبة البيت تحكي قصتها قائلة: إن هاتين الكلبتين هما أختاها شقيقتاها من الأب فقط، ولكن الأم أخرى غير أمها، وقد مات والدها تاركا لهن ثروة تقدر بحوالي 500,000 دينار، وأنها كانت أصغر من أختيها، وأن كل واحدة من أختيها قد تزوجت ورحلت مع زوجها التاجر، وقد أخذت أختها النقود التي تركها والدهن، ولم يترك لها سوى مبلغ ضئيل، لكنها استطاعت أن تنمي هذا المبلغ الصغير في التجارة حتى بارك الله لها فيها. وبعد 5 سنوات كانت قد كونت ثروة لا بأس بها، لكن أختيها عادتا إليها فقيرتين بعد أن فقدت كل منهما مالها وطلقت من زوجها. فسألها الخليفة هارون الرشيد قائلا: وماذا فعلت مع أختيك عندما عادتا إليك فقيرتين؟ فقالت صاحبة البيت: استقبلتهما أحسن استقبال، وأكرمتهما غاية الإكرام، فعاشتا معي تنفقان من مالي وتشتريان أفخر الطعام، حتى كان ذات يوم فجهزت مركبا بالبضائع للسفر به إلى الهند. فقلت لأختي: هل ترغبان في البقاء هنا حتى أسافر ببضاعتي إلى الهند، أم تأتيان معي؟ فقالتا: بل نأتي معك، لأننا لا نقدر على فراقك لحظة. فوافقت على سفرهما معي، وكان معي مبلغ كبير من المال، فأخذت نصفه وخبأت النصف الآخر في منزلي، وهكذا سافرنا نحن الثلاث مع البضاعة. وبعد أن سرنا في البحر 20 يوما، ضل البحارة ورئيس المركب الطريق، فتاهت المركب في بحر غير الذي نريده، ونحن لا نعلم ذلك، ودخلت في بحر آخر. وبعد عدة أيام من السفر، ظهرت لنا مدينة على البعد، فقلت للريس: ما هذه المدينة؟ فقال مستنكرا: هذا الطريق ما سرت فيه من قبل، وهذه المدينة ما رأيتها. فقلت له: وما العمل الآن؟ فقال الريس: من رأيي أن تدخلوا هذه المدينة وتخرجوا بضاعتكم فتبيعوها وتربحوا وتشتروا بضائع غيرها. فقلت في نفسي: هذه هي الفكرة. ورست المركب على ساحل تلك المدينة، ثم نزل منها الريس لاستطلاع المدينة، وبعد قليل عاد ليقول لنا والدهشة تملأ وجهه: اخرجوا إلى هذه المدينة حتى تتعجبن من صنعه في خلقه وتستعذن من سخطه. وسكتت صاحبة البيت قليلا، ثم قالت: نزلنا من المركب وتوجهنا إلى أبواب المدينة، فرأينا حراسا واقفين على الأبواب وبأيديهم حراب وعصي، لكننا عندما اقتربنا منهم وجدناهم ممسوخين أحجارا سوداء، فتملكتنا الدهشة من هذا. وعندما دخلنا الأسواق وجدنا كل البضائع باقية على حالها، خاصة الذهب والفضة والجواهر والأحجار الكريمة. وتفرقنا في شوارع المدينة،
وكان من حسن حظي أنني اتجهت إلى قصر الملك، فوجدت فيه كل شيء من الذهب والفضة، ورأيت الملك جالسا في كرسيه، وحوله حجابه ووزراؤه ونوابه، وحوله حراسه يمسكون بالحراب، وكل شيء مرصع بالجواهر الكريمة، وقد تحول الجامع إلى حجارة. وعندما جلت في ردهات القصر وغرفاته، وجدت كل الأحياء ممسوخين حجارة. وفي النهاية رأيت بابا مفتوحا فدخلته، فوجدت فيه سلما ب7 درجات، فصعدت فيها، فدخلت غرفة مفروشة بالسجاجيد الفاخرة، وجدرانها من الرخام المسقول، وفي وسطها سرير من المرمر المرصع بالدر والجوهر، وعلى كرسي مذهب رأيت جوهرة مضيئة بحجم بيضة النعامة، وهي تضيء الغرفة كلها بضوء ساطع. ورأيت عددا من الشموع الموقدة في ركن الغرفة، فقلت في نفسي لابد من أن أحدا أوقدها. وهكذا وقفت متحيرة، وأخذت أبحث في المكان عما يمكن أن يكون قد أوقد هذه الشموع. ولم تطل حيرتي كثيرة، فبعد قليل سمعت صوتا يرتل القرآن. كان صوتا حسنا رقيقا وخاشعا، وكان يأتي من باب مفتوح داخل الغرفة، فتوجهت إليه في حذر، ونظرت من خلاله، فرأيت مسجدا صغيرا مضاء بقناديل وشمعدانات، ورأيت سجادة مفروشة في محراب المسجد يجلس عليها شاب حسن الملامح والثياب، وأمامه مصحف يرتل منه القرآن ترتيلا. فتعجبت من ذلك، وألقيت عليه السلام، فقطع ذلك الشاب قراءته ورد علي السلام. فقلت له بحق الله، بحق ما تتلوه من كلام الله، أرجو أن تخبرني بما جرى لهذه المدينة، كيف صار كل أهلها مسقوطين حجارة هكذا، ولماذا نجوت أنت من بينهم، وكيف نجوت؟ فقال الشاب: لقد أقسمت علي بالله وكلامه، وها أنا ذا أجيبك، فانصتي واتعظي. وشرد الشاب قليلا، ثم قال: هذه المدينة المسخوطة هي مدينة والدي، لقد كان أبي ملكا عليها، وكانت أمي ملكة، لابد أنك رأيتهما وأنت في طريقك إلي، مسخوطين حجارة مع بقية أهل المدينة. لقد كان أبي وأمي وأهل هذه المدينة مجوسا يعبدون النار من دون الله الواحد القهار الملك الجبار، ولم يكن أبي قد رزق بولد حتى رزق الله بي في آخر عمره، فعهد أبي بي إلى المربيين حتى كبرت وصار عمري 5 سنوات. وكانت لدينا عجوز طاعنة في السن، وكان يكرمها لكبر سنها ويحسن إليها، وهي يظن أنها على دين المجوس، ولكنها كانت مسلمة وتخفي إسلامها عن أبي. فلما كبرت قليلا سلمني أبي إليها قائلا: خذي ابني هذا فربيه، وعلميه أحوال الدنيا، وأحسني تربيته، فأنا لا آمن أحدا غيرك عليه. فأخذتني العجوز وعلمتني أركان دين الإسلام من الشهادة والصلاة والزكاة والصيام والحج، وقامت بتحفيظ القرآن سرا حتى أتممته، كل ذلك وأنا أكتم أمرها وأمري عن أبي وأهل المدينة حتى لا يقتلني ويقتل تلك المؤمنة الطيبة. وسكت شاردا في حزن، ثم قال: وقد ماتت العجوز المؤمنة بعد مدة قليلة من الزمن، وزاد أهل المدينة في كفرهم وطغيانهم وضلالهم. وذات ليلة سمع الجميع صوتا يأتي من السماء كأنه صوت الرعد القاصف، وكان الصوت يقول منذرا: يا أهل هذه المدينة، ارجعوا عن عبادة النيران واعبدوا الله الملك الرحمن. فلما سمع أهل المدينة هذا الصوت المدوي كالرعد، فزعوا واتجهوا إلى أبي فطمأنهم قائلا: لا يفزعنكم هذا الصوت ولا يردنكم عن دينكم. فانصرف الناس آمنين، واستمروا على عبادة النيران حتى مضى عام، فتكرر سماع الصوت في نفس الميعاد من العام التالي. والعام الذي تلاه
ولكن أهل المدينة استمروا على كفرهم وعنادهم، فنزل عليهم مقت وصاخة من السماء مسخهم حجارة سوداء كما رأيت في كل مكان بالمدينة، ولم ينج من هذا البلاء أحد غيري. ومنذ ذلك اليوم وأنا لا أنقطع عن الصلاة والصيام وتلاوة القرآن، وقد يئست من هذه الوحدة. فلما انتهى الشاب من كلامه تعجبت صاحبة البيت مما سمعت وقالت له: أيها الشاب، أنا من مدينة بغداد، وقد كنت في رحلة مع أختي إلى بلاد الهند، لكن رئيس المركب والبحارة قد ضلوا طريقهم حتى دخلنا هذا البحر ووصلنا إلى هذه المدينة، ولعل ذلك حدث لحكمة يعلمها الله، هو أن آتي إلى هنا وأنقذك من وحدتك. هل تأتي معي إلى مدينة بغداد؟ فلما سمع الشاب حديثها ارتاح قلبه لها ووافقها على الذهاب معها بشرط أن تحقق له رغبته وتكون زوجته. فقالت صاحبة البيت: موافقة، إن شاء الله نتزوج بمجرد وصولنا إلى المركب والتقائنا بأختي ورئيس المركب والبحارة. وهكذا بدأ الشاب والفتاة يجمعان كل ما خف حمله وغلا ثمنه من تحف وجواهر القصر، ثم غادر القصر وسار في شوارع المدينة حتى وصل إلى المركب، فوجد الأختين والآخرين في انتظارهما على أحر من الجمر. وسألت الأختان أختهما عن هذا الشاب الذي معها، فقصت عليهما قصته، وكيف أنه هو الوحيد الذي نجاه الله بإيمانه من بين جميع سكان المدينة، وأخبرتهما بأنه سيأتي معهم إلى بغداد، وأنه قد اختارها له زوجة، وأنهما قد أحضرا معهما الكثير من الجواهر النادرة. فلما سمعت الأختان ذلك وشاهدتا الجواهر النادرة تملكتهما الغيرة، وأكل الحسد قلبيهما من أختهما التي فازت بالزواج الملكي وكل هذه الجواهر الثمينة. وسالت الدموع من عيني صاحبة البيت وهي تواصل حكاياتها للخليفة قائلة: وعندما ركبنا المركب عائدين إلى بغداد كانت أختاي قد اتفقتا على المكر بي والكيد لي، وما حدث بعد ذلك كان مؤلما وقاسيا، ولم أتصور حدوثه من أختي برغم إحساني إليهما. فما إن خرجنا من بحر الخوف الذي تهنا فيه إلى بحر الأمان متخذين طريقنا إلى بغداد، حتى سارت أختي بإلقائي أنا وذلك الشاب في البحر حتى تستولي على كل شيء. أما الشاب المسكين فقد غرق، وأما أنا فقد كتبت لي النجاة، فأخذت أسبح حتى وصلت إلى جزيرة تتصل بشاطئ البحر، فصعدت إليها وجلست أستريح قبل أن أواصل سيري، فرأيت حية ضخمة مثل جذع النخلة تجري نحوي وكأنها تستغيث بي، ورأيت خلفها ثعبانا أسودا قد قبض على ذيلها حتى سال دمها وهو يريد قتلها، فأمسكت حجرا ضخما وألقيته على رأس الثعبان فقتلته، واختفت الحية طائرة من أمامي فلم أعد أراها. ثم جلست أستريح فنمت في مكاني وأنا أفكر فيما حدث لي من غدر أختي. فلما استيقظت وجدت أمامي فتاة، فتعجبت وسألتها: من تكونين؟ فضحكت الفتاة وقالت: أنا الحية التي خلصتني من هذا الثعبان، لتعلمي يا أختي أنني جنية وأن هذا الثعبان جني، وأنك لما خلصتني من عدوي طرت مع الريح حتى وصلت إلى المركب التي فيها أختك، فنقلت كل ما فيها من جواهر وبضائع إلى بيتك في بغداد. ولم أكتفي بذلك، بل إنني سحرت أختيك إلى كلبتين سوداوين بعد أن علمت كل ما حدث لك منهما. والآن قومي حتى أطير بك إلى بيتك. فلما طارت بي إلى البيت رأيت هاتين الكلبتين، فقالت لي الحية الجنية مهددة: إذا لم تضربي كل واحدة منهما كل يوم 300 صوت حضرت إليك وسحرتك مثلهما، وهذا هو سبب ضربي لهما يا أمير. وهذه هي حكايتي كاملة. فبهت الخليفة هارون الرشيد مما سمع. تابعونا، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. ادعمنا وقل رأيك في التعليقات،
ولا تنسى أن تشارك تلك القصص الرائعة إلى أصدقائك في كل مكان. وشكرا.